السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم على قناة وفاء كروشيت مع اختكم وفاء. اليوم غنشارك معكم واحد الغرزة جميلة سميتها غرزة العنكبوت. كتكون متعددة الاستخدامات، شال او لا فساتين او تستعمل في طواقي. كنتمنى تتبعوا معايا فيديو من الاول حتى الاخير لتعم الفائدة. نبداو على بركة الله. اول حاجة كنديروا الدائرة السحرية، كنطلعوا بثلاث سلاسل، واحد زوج ثلاثة، كنديروا جوج الأعمدة، واحد زوج، كندير جوج السلاسل وكنخدم ثلاثة الأعمدة، واحد زوج ثلاثة، وكنعاود نخدم جوج السلاسل وثلاثة الأعمدة. وكنصير العقيدة ديالي. من بعد كنقلب العمل ديالي وكنخدم غرزة منزلقة في هذا العمود الأول بحال هكذا. كنمشي للعمود الثاني كنخدم فيه غرزة منزلقة. كندخل داخل الفراغ وكنخدم غرزة منزلقة. من بعد كنطلعوا بأربعة السلاسل، واحد زوج ثلاثة أربعة، وكناخدو جوج لفات على الكروشي وكنخدمو جوج الأعمدة بلفتين، الاولاني وهذا الثاني. من بعد كنديرو جوج السلاسل وكنخدم ثلاثة الأعمدة بلفتين، واحد زوج ثلاثة. كونت عندنا غرزة الصدفة. من بعد كنديرو جوج السلاسل وكنخدم ثلاثة الأعمدة في هذا الفراغ هذا، زوج وهذا الثالث. من بعد كندير جوج السلاسل كنعاودو نخدمو في نفس الفراغ ثلاثة الأعمدة بلفتين، واحد زوج ثلاثة. كنقلبو العمل ديالنا وكنمشيو عاوتاني كنخدمو غرزة منزلقة حتى كنوصلو لهاد الفراغ هذا بحال هكدا. من بعد كنطلعو بأربعة السلاسل وكنخدمو جوج الأعمدة، من بعد كندير جوج السلاسل وكنخدم ثلاثة الأعمدة، واحد زوج ثلاثة. من بعد كندير جوج السلاسل وكنفوت هاد جوج الأعمدة وكنخدم في الثالث، كنخدم فوق عمود بلفتين. كنجي لهاد الفراغ كنخدم فيه جوج الأعمدة، واحد زوج. من بعد كنخدم فوق هاد العمود هذا عمود، من بعد كندير جوج السلاسل، واحد زوج، وكنمشيو للصدفة كنخدمو فيها صدفة واحدة اخرى، يعني ثلاثة الأعمدة، سلسلتين، ثلاثة الأعمدة.
بحال هكذا. من بعد كنقلبوا العمل ديالنا وكنمشيو عاوتاني بغرزه منزلقه حتى كنوصلوا للفراغ ديال الصدفه. كنطلعوا 4 سلاسل، 1 3 1 2 3 4، وكنخدموا 2 الاعمده، 1 2، كنديروا 2 سلاسل وكنخدموا 3 الاعمده. بحال هكذا. من بعد كنديروا 2 سلاسل، كنفوتوا 2 الاعمده وكنخدموا في الثالث، كنخدموا عمود بلفتين. كنجيو للفراغ هذا كنخدموا فيه 2 الاعمده، كنخدموا فوق هذا العمود عمود. من بعد كنخدم 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7، كنفوتوا 2 الاعمده وكنجيو لهذا العمود هذا الرابع كنخدموا فيه عمود بلفتين. وكنعمروا هذا الفراغ ب2 الاعمده. كنجيو هذا العمود هذا كنخدموا فوق منه عمود. من بعد كندير 2 سلاسل وكنجيو في وسط الصدفه كنخدموا صدفه واحده اخرى، يعني 3 الاعمده 2 سلاسل 3 الاعمده. كنعاودو نتنقلوا غرزه منزلقه حتى كنوصلوا في وسط الصدفه وكنطلعوا 4 سلاسل وكنخدموا صدفه واحده اخرى، 2 سلاسل و3 الاعمده. من بعد كنمشي 2 سلاسل وكنجي هنايا فوق هذا العمود هذا كنخدم عمود. من بعد كنعمر الفراغ ب2 الاعمده، كنجي فوق هذا العمود كندير عمود. من بعد كنمشي ب5 سلاسل 2 3 4 5، كنجي لوسط هذا الفراغ هذا وكنسد غرزه حشو. من بعد كندير 5 سلاسل 1 2 3 4 5، وكنفوت 1 2 3 وكنعمر هنايا، كنفوت العمود الاولاني الثاني الثالث وكنخدم في الرابع. وكنعمر هذا الفراغ ب2 الاعمده، كنخدم في هذا العمود
الاول، من بعد كندير 2 سلاسل وكنخدم صدفه فوق الصدفه اللي هي 3 الاعمده، 2 سلاسل 3 الاعمده. كنعاودو نتنقلوا بغرزه منزلقه باش نوصل لوسط الصدفه. كنطلع ب4 سلاسل، 2 3 4، كنخدموا 2 الاعمده، يعني نفس الخدمه كتعاود 3 الاعمده، من بعد كنديروا 2 سلاسل، كنفوتوا العمود الاولاني الثاني وكنخدموا في الثالث، كنعمروا هاد الفراغ 2 الاعمده، نخدم عمود فوق عمود، من بعد كنخدم 5 سلاسل، 2 3 4 5، وكنمشيو هنايا القنت كندير غرزه حشو وكنخدم غرزه حشو في هاد الغرزه حشو اللي درنا الاولى، كنخدم فيها غرزه حشو وكنخدم غرزه حشو في هاد الفراغ هنايا بحال هكذايا، من بعد كنديرو 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، كنديرو 2 لفات على الكروشي وكنجيو العمود الرابع وكنخدمو فوق منه عمود، كنجيو للفراغ كنخدمو فيه 2 الاعمده، وهنا العمود الاول كنخدمو فوق منه عمود، 2 سلاسل وكنخدمو الصدفه ديالنا اللي هي 3 الاعمده، 2 سلاسل 3 الاعمده. من بعد كنتنقلوا غرزه منزلقه، كنطلعوا 4 سلاسل، وكنخدموا جوج الاعمده، جوج سلاسل 2 الاعمده، عفوا 3 الاعمده، من بعد كنمشيو 2 سلاسل كنفوتوا 2 الاعمده وكنخدموا في الثالث، كنخدموا فوق منه عمود، كنعمروا هذا الفراغ ب2 الاعمده، كنخدموا في العمود الاول وكنديروا 5 سلاسل، 2 3 4 5، كنجيو لهاد الفراغ هنايا حدا غرز الحشو وكنسد غرزه حشو وكنخدم هاد غرز الحشو ب3، من بعد كنزيد غرزه حشو هنايا وكنطلع 5 سلاسل
كنفوت 3 الاعمده وكنخدم في العمود الرابع. كنخدم عمود فوق عمود الاول، من بعد 2 سلاسل وكنخدموا الصدفه ديالنا. اللي هي 3 الاعمده، 2 سلاسل و3 الاعمده. ديالنا وكنعاودوا ننتقلوا غرزه منزلقه حتى كنوصلوا للفراغ. كنطلعوا ب4 السلاسل، 2 3 4، كنخدموا الصدفه ديالنا، نخدموا 2 الاعمده، 2 سلاسل و3 الاعمده. دابا في هذه المرحله هذا المربع هذا غنوليو نتناقصوا فيه، في نفس الوقت غنحلوا غرزه واحده اخرى هنايا. هاد بحال هادي غنحلوها هنايا وهنايا، يعني باش تبدا تساعدنا الخدمه. هي تبدا تنقص، هاد الكوزه هادي غتبدا تنقص، وفي نفس الوقت غنبداو نحلوا وحده اخرى من الجناب. كنديروا 2 سلاسل، كنجيو العمود الثالث كنخدموا فيه عمود، كنعمروا هنا فراغ ب2 الاعمده، كنخدموا عمود فوق اول عمود. من بعد داكشي اللي درنا هنا نعاودو هنا ونديروا 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7. كنفوتوا العمود الاولاني الثاني كنخدموا في الثالث. من بعد كنجيو لهاد الفراغ هنايا كنخدموا فيه 3 الاعمده، 1 هذا الثاني، الثالث وهذا الرابع. من بعد كنجيو لهاد الغرز حشو اللي درنا هنايا، كنفوتوا الاولى وكنمشيو كنخدموا في الثانيه، كنخدموا في الثالثه وكنخدموا في الرابعه، كنخدموهم غرز حشو. كنخلي وحده هنايا ووحده هنايا، وكنديروا كنديروا 5 سلاسل في الاول، كنديروا 5 سلاسل، 3 4 5. كنجيو هاد الغرز حشو كنفوتوا الاولى وكنخدموا الثانيه، الثالثه والرابعه. كان عندنا 5، غنقصوا وحده من هاد القنت ونقصوا وحده من هاد القنت، وكيبقاو عندنا 3 في الوسط. من بعد كنديروا 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. كنجيو هنايا كنخدموا 3 الاعمده بلفتين. هاد الفراغ هنايا الاولاني، الثاني، الثالث، وكنخدموا الرابع فوق هاد العمود هنايا. من بعد كنخدموا 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7. كناخدو 2 لفات فوق الكروشي، كنفوتو 2 الاعمده وكنخدموا في الثالث، كنخدموا فوق منه عمود.
كنعمر هذا الفراغ هنايا بجوج الاعمده، وكنخدمو عمود فوق هذا العمود الاول. من بعد كنديرو جوج سلاسل وكنخدمو الصدفه ديالنا اللي هي 3 الاعمده، جوج سلاسل 3 الاعمده. من بعد كنتنقلو غرزه منزلقه حتى كنوصلو للفراغ، كنطلعو ب4 السلاسل، كنخدمو جوج الاعمده، جوج السلاسل وجوج الاعمده. وكنخدمو فوق اخر عمود ديال الصدفه، كنعمر هذا الفراغ جوج الاعمده، وكنخدمو فوق العمود الاول عمود. من بعد كنديرو 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وكنخدمو غرزه حشو في هذا الفراغ. كنديرو 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وكنفوتو 3 الاعمده وكنخدمو في الرابع. من بعد كنخدمو 3 الاعمده هنا في الفراغ. من بعد كنخدمو 5 سلاسل، 3 4 5، وكنخدمو غرزه الحشو اللي الوسطانيه، كنخليو وحده من هنا وحده من هنا، وكنخدمو اللي في الوسط. من بعد كنخدمو 5 سلاسل، 3 4 5، كنمشيو للفراغ هنا كنخدمو فيه 3 الاعمده. وكنخدم عمود فوق العمود الاول. من بعد كنخدمو 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، كنجيو للوسط هنايا كنديرو غرزه حشو، 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، كناخدو جوج لفات على الكروشي، كنفوتو 3 الاعمده وكنخدمو في العمود الرابع. كنعمرو الفراغ بجوج الاعمده، وكنخدمو عمود فوق هذا العمود ديال الصدفه. من بعد كنديرو جوج سلاسل وكنخدمو الصدفه ديالنا اللي هي 3 الاعمده، جوج سلاسل 3 الاعمده. هي الكوزه ديالنا بدات كتسد، وهذه بدات كتحل اللي في الجناب. ها هي الطريقه ديال التزايد، يعني دائما نبقاو نتزايدو من الجناب.
نقربوا العمل ديالنا وكنمشيو بغرزه منزلقه. كنديروا الصدفه ديالنا ملي كنكمل الصدفه ديالي كندير 2 سلاسل نفس الخطوات. كندير اول عمود هنايا فوق العمود، وكنعمر الفراغ بجوج الاعمده. من بعد كنخدم 5 سلاسل، 3 4 5 نفس الخطوات اللي درنا قبل. كنديروا غرزه حشو الفراغ، كنخدموا هاد غرزه الحشو اللي درنا في الاول. من بعد كنديروا غرزه حشو واحده اخرى حداها، كنخدموا 5 سلاسل، 3 4 5 كنحسبوا 1 2 3 4 وكنخدموا هنا في العمود فوق عمود، وكنخدموا 3 الاعمده في الفراغ. كنديروا 2 سلاسل هنا، الكوزه ديالي تسدات، كنخدم 3 الاعمده في الفراغ. كنخدموا عمود فوق هذا العمود الاول. من بعد كندير 5 سلاسل، كنجيو هنايا غرزه حشو، كندير غرزه حشو وكنخدموا في الاولى اللي درنا، كنزيدوا واحده اخرى من الجنب، كنديروا 5 سلاسل وكنفوتوا 3 الاعمده وكنخدموا في العمود اللي من بعد منه. كنعمروا الفراغ اللي تابعوا بجوج الاعمده. كنديروا عمود فوق هذا العمود الاول ديال الصدفه، من بعد 2 سلاسل وكنخدموا الصدفه ديالنا هذه. كنتمنى تكون طريقه الخدمه مفهومه. دابا هذه هي الكوزه الاولانيه اللي درنا، هي دابا تسدات وحلينا الثانيه من الجناب، يعني نفس الطريقه اللي درنا في الاول هي اللي نبقاو نديرو حتى نوصلوا للقياس اللي بغينا. غنبقاو ديما نزايدوا ملي نديرو هنايا، ملي نوصل لوسط الرابع كيكون كنحسبوا من الاولاني الثاني الثالث الرابع، كنحلو الكوزه اللي في الجناب كما درنا هنايا في الاول. هنايا الاولى الثانيه الثالثه الرابعه، في السطر الرابع هنايا حلينا ديال الجنب، يعني نحسبوا 1 2 3 4 نفس الطريقه نحلو عاوتاني وحده في الجنب. وهنايا اللي في الوسط حتى هي كتكون وحده في الوسط وطبيعه الحال الجناب. انا غنحبس الفيديو هنايا لان الفيديو جا طويل بزاف. غندير لكم الجزء الثاني ان شاء الله. ما تنسونيش في اللايك والتعاليق وتبارطاجيو الفيديو مع احبابكم وصحابكم، واللي مازال ما اشتركش في القناه تشترك وتفعل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد. وان شاء الله الى اللقاء في الفيديو القادم ان شاء الله.